بسم الله الرحمن الرحيم قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. عن النواس بن سمعان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يؤتى يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا، تقدمه سورة البقرة وآل عمران، تحاجان عن صاحبهما. رواه مسلم. خلونا معاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين. ويل للمطففين. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. ليوم عظيم. ليوم عظيم. يوم يقوم الناس لرب العالمين. يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. كتاب مرقوم. الميم. كتاب مرقوم. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين. الذين يكذبون بيوم الدين. الذين يكذبون بيوم الدين. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. به. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل
ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. هني في سكت، كلا بل ران على قلوبهم. هذا السكت مع قراءتنا الآن بالقصر يجوز لنا السكت ويجوز لنا الوجه الآخر. الحين راح نقرأ بالوجهين، أما إذا وسطنا المد المنفصل ما يجوز لنا إلا وجه واحد وهو السكت. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم. كتاب مرقوم. يشهده المقربون. يشهده المقربون. يعطيكم العافية، جزاكم الله خير. خلونا معاه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. سورة المطففين. ويل للمطففين. لا تقول ويل للمطففين، لا، ويل للمطففين، إدغام. ويل للمطففين. كذلك إن كتاب الفجار. فجاري، لا تقول فجاري، لا، إن كتاب الفجار. قال أساطير، لا تقول أساطير، أساطير غلط، قال أساطير الأولين. كذلك كلمة الأبرار. كلا إن كتاب الأبرار. شوف، هي رأين، واحدة منها مفخمة والثانية مرققة. إن كتاب الأبرار. أبرار. إن كتاب الأبرار لفي عليين. كذلك كلمة يشهده المقربون. وضح الهاء. يشهده المقربون. نكتفي بهذا القدر، وشكرا على حسن متابعتكم. خلونا معاه.